من رحمة الله بعباده أن شرع لهم مواسم يستكثرون فيها من الصالحات ويتزودون من القربات، ومن المواسم الفاضلة والأعمال المضاعفة صيام شهر الله المحرم. قال صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. وصيام يوم العاشر من شهر محرم يكفر ذنوب سنة كاملة. قال صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. وهذا فضل عظيم لا ينبغي التفريط فيه. وكان صيام عاشوراء معروفا في الجاهلية، فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان ترك يوم عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. وصيام عاشوراء كان فرضا في أول الهجرة قبل أن يفرض رمضان، حتى إن الأنصار كانوا يصومون فيه صبيانهم